وابا بكر وعمر رضي الله عنهما كانوا يقرؤون مالك يوم الدين. وبه قال حدثنا ابو كريب قال حدثنا ابن المبارك عن يونس بن يزيد عن ابي علي بن يزيد عن الزهري عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم قرأ ان النفس بالنفس والعين بالعين. ان النفس بالنفس والعين بالعين. حمل محل بعد ولد محل مرفوض أن النفس ولد والعين بالعين. إذا قال الفاظ إليهم. قال سويد بن أنس أخبرنا ابن المبارك عن يونس بن يزيد بهذا الإسناد نحوه. قال حدثنا سويد بن أنس قال حدثنا عن ابن ابي مليكه عن ام سلمه رضي الله تعالى عنها وعنه قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفضل قراءته يقرا الحمد لله رب العالمين ثم يقف الرحمن الرحيم ثم يقف وكان يقراها مالك يوم الدين. هذا حديث غريب وبه يقرا ابو عبيد ويختار. هكذا روى يحيى بن سعيد الاموي وغيره عن ابن جريج عن ابن ابي مليكه عن ام سلمه رضي الله تعالى عنها وليس اسناده بمتصل لان ليس بن سعد روى هذا الحديث عن ابن ابي مليكه عن جعل بن مملك عن ام سلمه رضي الله تعالى عنها كلا الحديثين عندي واحد وقد روى جار بن حوشب من غير حديث عن ام سلمة الانصارية رضي الله تعالى عنها. وهي اسماء بنت يزيد وقد روي عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا. عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا. بسم الله رضي الله تعالى عنها كلا الحديثين عندي واحد وقد روى جار بن حوشب من غير حديث عن ام سلمة الانصارية رضي الله تعالى عنها. وهي اسماء بنت يزيد وقد روي عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا. عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا.